الحمد لله نحمد ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المذكور. بارك اللهم بارك عليهم وسيدهم ويتولاهم ويرعاهم بعين عناية، اكتب لهم بالتوفيق الكامل التام وبلغهم مرام ويسير بهم خير مسار واجعلهم في الأخيار ويشهدهم بأعلى السعادة بالغيب والشهادة وإلى حضرة النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليهم وعلى آله وصحبه الفاتحة. Oh.